السلام عليكم الناس الزوينين فين ما كنتو، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا لاباس، ونتمنى لكم الصحة ان شاء الله والهنا، ونتمنى لكم المهم حياة سعيدة ان شاء الله، واي حاجة تمنيتوها ان شاء الله ربي يعطيها لكم ولينا ان شاء الله. البنات غادي ندير معكم واحد الكغاطه، والله الا هذا الشكل ديال الكغاطه انا الصراحة ما عمرو ما درتو، اول مرة غادي نديرو مع هاد القرعة. شوفوا البنات غادي تسولوا تقولوا ما شاء الله هاد القرعة منين شريتيها وهذا. البنات هاد القرعة الصراحة غرسناها في الجرده، غير كنا جبنا القرعة للكسكس وقلنا علاش ما نجربوش حتى حنايا، جربناها غرستها الوالدة ديالي ربي يطول عمرها، هي اللي قالت نغرسو هاد الزريعه غادي تصدق ان شاء الله. صافي البنات مع غرسناها في الصيف وهذا، وشوية شوية بقات الصراحة والله الا بقات كتكبر هكا وانتي كتشوفي فيها. وانا اول مرة الصراحة غادي نشوف شي حاجة قدامي بحال القرعة هكا كتكبر وهذا. المهم البنات وراه خرجت قرعه، واش من قرعه، حلوة حمراء وفيها الماء، عامرة بالماء. وشنو بغيت نقول لكم، وخرجوا لنا بها شي 9 ديال الحبات ولا 10، يمكن هذه 10. المهم البنات كاينين اللي كبارات وكاينه اللي متوسطه ومنهم هذه. المهم البنات بغيت ندير معكم واحد الكغاطه صحي وزوين كيجي واعر، كتقطعي المهم كغاطه بالشكل ديال la bûche. زدت معاهم واحد خيزويه وزدت معاهم واحد البطاطا وصافي، وهكا بقيت كنطحن بواحد la lame ديال هاد الماشينه، ما كيردها لكش عجينه، كيردها لك غير هكا شعرات. المهم كيجي باش يجي هذاك الشيء ما يجيش معجن، واخا تا اصلا هاد الخضرة واخا تجي معجنه ماشي مشكل، الا ما كانش عندك la lame بحال ديالي ماشي مشكل. المهم البنات الصراحة غير جربوا هاد الكغاطه الا عندكم القرعة، راه هذه هي وقتها الصراحة، غير استفدوا منها، فيها واحد الفوائد كبيرة، و surtout الا كانت طرية، وهذه راها طرية و bio، وعادوا زيدي عليها غرسناها على يدينا ما شاء الله العقبة العام الجاي. ايوا وضروري زيدي معاهم واحد 2 بيضات البنات ولا 3، شوفي على حسب الكمية اللي غادي ديري انت. هنايا البنات درت واحد 2 معالق صغار ديال الدقيق غير باش يتجمع شوية، تقدري ديريها تقدري ما ديريهاش، المهم ما غادي زعما ما غادي يضيع لها والو. صافي وديري شوية الملح، اختي بغيتي ديري الفلفله البيضاء بغيتي هذاك الشيء شغلك. ومع هاد الكغاطه درت هاد العدس الاحمر، هاد العدس الاحمر البنات غير ايكوليه في هاد الشتا، عرفتي كي كيجي ديري فيه غير الثوم والماء وخليه يطيب على النار مهيله، ومن بعد ديري له شوية الزيت، ديري له زيت زيتون كما راني ندير لها انا هكا، وديري له الكمون يكون مطحون على يديك. البنات انا بهذاك النوع اللي كناكل حاجة طبيعية، راه من زمان كناكل حاجة طبيعية، راه خاطيني انا بديك الماكلة ديال برا وساندويتشات وهذا، شتي راه من كاع نعكز وما فيا ما يطيب وهذا، كنوض كنجبد العدس ولا كنجبد الفول ولا كنجبد الحمص ولا والله العظيم البنات، وكنديرو يطيب غير في الماء بوحدو وتاكليه والله العظيم احسن حاجة. المهم البنات شوفوا الكغاتان ديالي كي داير وقولوا لي والله الا تمجهدت البنات، انا ما عمرهم ما درت les gratins بحال هذا، ما عرفتوش واش غادي يلصق ولا ما يلصقش، ولكن البنات ننصحك ديري papier cuisson باش هكا تضمني القضية. صافي وتجيبي ال fromage râpé، ما عرفتش النوع اللي عندك انت، انا كان عندي هذا normal، انا شوفوا ما بغيتش ندير فوق الكفتة وندير من بعد يمكن نزيد ندير حوايج اخرين معاه، انا اكتفيت غير بالفرماج البنات. صافي وكنردو لل four من بعد، ولكن فين كاينه الخدمة الكبيرة هنايا اللي قلت لكم زعما اول مرة ندير هذا الشكل ديال les gratins. صافي ساهله البنات، انايا كنت كنقول كيفاش غادي ندير له هذا مع، شوفوا راه ماشي الدقيق هذا، راه القرعة الخضرة يعني فتي رطبه فهمتي. المهم البنات القضية نجحت معايا. وصراحة فرحت، يعني هكا عطاتني الفكرة لحوايج اخرين. المهم البنات بغيت نقول لكم الا وصلتوا حتى لهاد اللقطة هادي وراكم تسمعوا فيا، ما تنساوش ديروا لي abonner وتفعلوا الجرس ديالكم وديروا لي تعليق وتقولوا لي كي جاكم الكغاتان ديالي. المهم انا هادشي راني نديرو معكم بالصراحه من قلبي، وكيعجبني نشارك مع الناس شي حاجة زوينة عجبتني، ونتمنى حتى نتوما ان شاء الله يكون عجبكم هادشي، وتخليو لي في les commentaires التعليق ديالكم، وما تنسيش واحد ال like ايوا وديري لي abonner. وإلا كنتي دايرة abonner نقولك شكرا بزاف، ربي يحفظك، واستناي الجديد. يعني كل مرة ندير شي حاجة عجبتني وفيها الفوائد غادي نخليها لك bien sûr، ما غاديش نبخل عليك، وتانتي ما تبخليش عليا باللايكات ديالك وبالتعليقات ديالك الزوينين. وحتى انت الله يسهل عليك، اللي راه يسمعني في هاد اللقطة هادي كنقول له الله يفتح عليك بيبان الخير، كان راجل ولا مراة، ولا اللي مريض الله يشافيه، واللي باغي شي حاجة الله يعطيها له، وكل واحد الله يوصله في المرتبة اللي هو باغي، وكل واحد الله يعطي له على نيته ان شاء الله، على قد نيته. البنات ها هو الكغاطان ديالي كيفاش جا، عرفتوا يا البنات كيفاش جا، شفتوا الحلاوة. ايوا خليتكم على خير.